مات؟ بسببي أنا؟ يعني معقول أنا اللي قتلته؟ أنا؟ مستحيل. هلأ شو بدي قلها لبنتي؟ أنا شو بدي أحكي لها؟ أنت مو حاسس فينا؟ شو؟ لك شوف بعينك شو عملت بهالشاب. كان مثل ابنه. ايه؟ هذا الشاب اللي قتلته عنده عائلة. تعال تعال شوف شو عملت فيه. اطلع.